السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم المعقودة. بسم الله، نبداو على بركة الله. هنا واش عندي؟ هنا عندي البصلة، وعندي هنا المعدنوس، وعندي هنا الخبز اليابس راني طحناته، وعندي الثومة، وعندي هنا البطاطا، عندي هنا زوج حبات بيض والفرماج. بسم الله، هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نقطعوا هاد البطاطا هكا ونديروا هاد البطاطا تاعنا هنا تطيب. بسم الله، هكا نقطعوا هاد البطاطا تاعنا هكا غير صغار ماشي كبار، هكا باش فيسع تطيب لنا. نقطعوا هاد البطاطا. انا واش عندي هنا؟ عندي هنا كاسرونه هكا راني داير الماء فيها، ونضيف هاد البطاطا هنايا. بسم الله، ونجيبوا الملحة هكا، نديروا الملحة هكا ونخلوا هاد البطاطا تاعنا هنا طيب. نخلوا هاد البطاطا تاعنا طيب ونقلوا البصله تاعنا. هنا نجيب المقله تاعي هكا ونضيف البصله هكا، نقلوا هاد البصله مليح مليح هكا، ونخلوا هاد البصله طيب هكا تشحر لنا. بعد ما تشحرت لنا هاد البصله، هنا واش غادي نضيف؟ هنا غادي نضيف الثوم، نقلي هاد الثوم مع البصله مليح مليح. من بعد ما تقلى لنا هاد البصله، هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نطبقوا على هاد البصله ونستناو البطاطا تاعنا راهي طيب. بسم الله، من بعد البطاطا تاعنا هنا ما طابت، هكا نجمو نرسوها هكا. البطاطا تاعنا راهي طايبه هنايا، هكا نمرسوها. بسم الله، هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نجيب البيض، هنا نضيف البيض. هنا عندي زوج حبات بيض. بسم الله، ونضيف هذيك البصله اللي قليتها انايا هكا نضيفها هنايا، نضيف هنا المعدنوس، ونضيف الخبز اليابس. بسم الله، ها راني طحناتها هنايا. بسم الله، نضيف الخرقوم هكا، ونضيف الملحة هكا. الملحة ما تقوش بزاف parce que راني دايرة انا من قبل. ونضيف هنا الفلفل العكري هكا غير شوية، ما تقوش بزاف. بسم الله، هنا واش نجيب؟ هنا نجيب الفلفل الاسود هكا. هنا ما تقوش les épices هنا هنا في المعقوده بزاف هكا، ونخلطو. نجيب هنا الفرماج، وحده، زوج، ثلاثة، أربعة، عندي ستة هنايا، وانتم على حسب المقدور تاعكم اللي عندكم. حنا نجمو ما نديروش فيها الفرماج، اختياري. بسم الله، هكا ونخلطو هكا، نخلطو مليح مليح هذيك البطاطا مع الفرماج. بسم الله، هنا واش غادي ندير؟ هنا غادي نخلي هاد البطاطا هنا واحد الربع ساعة ونقليها. نجيب هنا عندي فرينه باش نقلي المعقوده تاعي. بسم الله، المقله تاعي هنا راهي تحمى. بسم الله، هكا كغيب المغرف، ها شوف خواتاتي هكا، ونحاولوا هكا نديرهم على شكل خبيزات صغار. ها شوفوا هكا، هكا ونضيفهم انا في المقله غير شوية ونخدم. حنا خواتاتي ما تخلوش بزاف البطاطا هنا طيب هكا باش ما تشرب لكمش الماء. هكا ونقلوا المعقودات تاعنا. بسم الله، هكا نقلبوا ديك المعقودات تاعنا. ها شوفوا هنا ما راحش تنحل لكم. علاش المعقوده هنا ما تنحل لكمش؟ حنا خواتاتي هذاك البصل اللي ديروه خضر غادي يحل لكم المعقوده وغادي يطلق لكم الماء في البطاطا. هنا ماذا بكم البصل هنا نقلوه وعاد نديروه على البطاطا. هذيك معلومة هكا كان عطيتها لخواتاتي ولا بنياتي. كان بعد المعقوده هنا ما طابت، هنا واش غادي ندير؟ هنا نقلعوا المعقوده هنا كي تنستعملوا هنا ما غاديش تنحل لكم. ها شوفوا هكا ندير مع خواتاتي هنا. بسم الله، غير بشوية علينا ونخدمو. انا ولينا معكم اخواتاتي، هاي المعقوده تاعنا راهي جاهزه، غنشوف خرجت دايره. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. حنا واش غادي ندير؟ حنا غادي نقسمها مع خواتاتي وتشوفوا المعقوده كيفاش دايره. ها شوفوا، والله لا زيت لا والو، روعه، غير جربوها.